هذا مدير حقه هاشمي بويا. هاشمي بويا كله سيارات. هذا شوف هذا ان شاء الله. شوف هذا بويا كله اصلي. هذا شوف ما شاء الله نمبر دون. هذا مكة. هذا سوي تركيب كله بويا في اصلي تجاري كله في هذا كله شيء. شوف تعال كل شوف. نفر هنا كله سوي شوف. ديسكاونت. سوي ديسكاونت ان شاء الله. شوف شوف ان شاء الله. شوف كله شيء فيه كله شيء مزود ان شاء الله. سامبرا مامبرا كله شيء. شوف ماكينة على كله تركيب. شوف هذا بويا كله. شوف كيف شوف مظبوط ان شاء الله. شوف كله مهندس فيه. شوف كله هذا شركة فيه مظبوط. هذا شوف هذا معلم مرة كويس. هذا سوي تركيب مظبوط. بابلو باي سوي تركيب مظبوط. ان شاء الله. شوف سيارات. هذا كله سوي سيارات. هذا سوي تركيب سيارة بويا كله ان شاء الله سوي زبط مظبوط. شوف بويا سوي تركيب كله ان شاء الله زبط ان شاء الله. كله نفريدي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.